السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في الفيديو الثاني اللي تخص لي فيشيي. دونك في الفيديو هذايا باش نحكيو على الاستعمالات نتاع الفيشيي تي بي. دونك كيفاش نخدمو بالفيشيي تي بي. دونك أول حاجة دونك قبل ما نخدمو بأي فيشيي دونك كو سوسوا تي بي وإلا تكست يلزم نعمل لوبيراسيون دونك داسوسياسيون. اوكي شنو هي دونك لاسوسياسيون؟ هذه تربط النوع لوجيك بالنوع فيزيك نتاع ان فيشيي. دونك احنا شفنا في الفيديو اللي فاتت اللي ثم دونك دو تيب معناها الفيشيي عنده دو نوع لوجيك و نوع فيزيك. اوكي دونك انا كي نعمل لوبيراسيون داسوسياسيون باش البروغرام نتاعي دونك يعرف اللي النوع لوجيك هذاك عنده علاقه بالنوع فيزيك هذا. Par exemple, كي نعمل أنا لهنا associé donc f ونحط له لهنا donc c2 4 si note élève point date وتعرفوا لهنا شفتوا لي فيشيي en deuxième année en troisième année هذه الفيشيي caractérisé par la racine والشما اللي باش توصلوا ولا الحاجة الثالثة الاسم نتاعو والاكستنسيون donc note élève point date. اوكي دونك هذايا سي لو نوع فيزيك نتاع الفيشي نتاعي ومعاه الشما والراسين. اوكي معناها هذايا الفيشي نتاعي موجود في السي دو بوان. ندخل للسي دو بوان الدوسيي 4 اس اي نحل الدوسيي 4 اس اي نلقى الفيشي هذايا نتاعي نوت élève بوان دات. اوكي دونك انا كيف نقولوا اسوسيي الاف للسي دو بوان 4 اس اي نوت élève بوان دات كي نعمل اي موديفيكاسيون على الاف ولا اي تريتمون باش نعملو لهنا على الاف ولا باش نزيد دي دوني للفيشي اف ولا باش نحي دي دوني ولا باش نعمل موديفيكاسيون دي دوني معينين على الفيشي اف اللي هو سي ان نو لوجيك معناها نستعملو او نيفو دو بروغرام هو باش يمشي طول دونك اترافير الشما هذا يمشي للفيشي هذا ويعمل الفيشي هذا ويعمل عليه لي موديفيكاسيون نيسيسير اللي انا طلبت باش نعملهم على الفيشي اف. انا كي نكتب البروغرام نكتب بالنوع لوجيك مي الموديفيكاسيون ريالمون تصير على النوع فيزيك. اوكي هذا دونك كيفاش يعرف البروغرام دونك العلاقه ما بين هذا الاف اللي هو النوع لوجيك والنوع فيزيك بالاسوسياسيون. دونك كيفاش نكتبها الاسوسياسيون؟ نكتب له اسوسيي نون لوجيك فيرغول نون فيزيك. نون فيزيك لازم نعطيه الشما كومبلي معناها وين موجود في السي دو بوان 4 اس اي نوت élève بوان دات وهذايا الشما دونك في لينونسي يعطيني الشما نتاع لي فيشي اللي باش نستعملهم. اوكي دونك هذايا لوبيراسيون داسوسياسيون. نجم زادا نكتبوها اسيني دونك زوج اصحاح اسوسي والا اسيني زوج صحاح خاطر ساعات تلقاوها في كيلكو ليفر يستعمل لوبيراسيون هذيا دونك اسيني باش ما تقولوش شنو معناتها هذيا لاسيني نفس السينيفيكاسيون تاع لاسوسيي دونك. اوكي اون باسكال كيفاش نكتبوها هذيا نكتبوها اسيني دونك نون لوجيك نون فيزيك بوان فيرغول. به بعد ما عملنا دونك لاسوسياسيون باش نعملو دونك لوبيراسيون الثانيه في الفيشي. دونك فيشي ما نجموش نخدمو بيه وهو مسكر دونك يلزم نعملو له لوبيراسيون دوفيرتور نحلوه. اوكي دونك لوفيرتور تصير بدو ميثود دوفيرتور. اوكي سولون دونك احنا شنو نحبو وسولون ليتا دو فيشي. باش نشوفو دونك لي دو ميثود كيفاش نكتبوهم دونك السانتاكس نتاعهم ومن بعد je vais vous expliquer الفرق ما بين les deux méthodes d'ouverture. أول حاجة donc recréer. La première méthode d'ouverture اللي اسمها ouverture et création donc نستعملو فيها donc la procédure donc recréer. Donc recréer donc شنو نعطيوها comme paramètre le nom logique. هنا remarque صغيرة النوع فيزيك نستعملوها كان في l'association وفي الرونومي تنجيو بعد الرونومي. هذوما لي دو زوبيراسيون الوحيدين اللي نستعملو فيهم دونك
نون فيزيك. البقيه الكل دونك لي بروسيدور لي فونكسيون اللي باش نشوفوهم الكل دونك نستعملوا فيهم ديما النون لوجيك. هذا كيفاش باش تكمروها باش تعرفوا معناها اسكو نحط نون لوجيك ولا نون فيزيك. لا ديما نون لوجيك سوف كان في الاسوسياسيون الا في الرونومي باش نبدلوا الاسم نتاع الفيشيه اسم الفيزيك. Bien, recréer, donc, نعطيوها le nom physique. Donc, par exemple, recréer F. Ok? في الباسكال, donc, كيفاش نكتبوها rewrite non logique. Bien, الثانية, donc, ouverture et emplacement du pointeur au début. Donc, هي l'opération, donc, la procédure ouvrir. La procédure ouvrir, نعطيوها donc, كيف le nom logique. Exemple, ouvrir F. En Pascal, donc, نكتبوها reset F. Ok? هذوما les deux opérations donc d'ouverture. وهذوما زادا نستعملوهم مع الفيشية texte avec une petite différence تنجيوها كيف نحكيو على الفيشية texte. Ok? نجيو توا الفرق ما بين الريكريي واللوفرير. Ok? Donc, le recréer selon l'état du fichier. Donc, إذا كان الفيشير existe, معناها موجود fichier, شنو تعمل recréer? Elle va remplacer le fichier par un autre vide. إذا كان موجود تفرغ الفيشير complètement تنحيه وتعاود تعمل فيشير جديد فارغ. اوكي؟ معناها الرول نتاع recréer إذا كان الفيشير existe تعطيني فيشير فارغ. معناها الكونتوني نتاع الفيشيه اللي كان عندي باش نخسره. اذا كان عملت ريكري والفيشيه اكزيست اي معلومات موجوده في الفيشيه هذاك راهو باش يضيعوا وباش تعطيني فيشيه جديد. اوكي هذايا اش تعمل ريكري بلس لوبيراسيون الثاني اللي تعملها بيان سور اللي هي لوفيرتور دو فيشيه. دونك الزوز هما يعملوا لوفيرتور دو فيشيه اما الفرق في ليتاب الاولانيه. اوكي l'ouvrir donc إذا كان الفيشير existe شنو تعمل لي donc elle va positionner le pointeur au début. معناها هذايا عندي donc un fichier typé. donc إذا كانوا فيه des données par exemple كيفما هكا واستعملت معاه الريكريي اوتوماتيكمون donc هذوما الكل يتفسخوا الفيشير يرجع فيد. اوكي فارغ ما فيه حتى انفورماسيون. كي نستعمل معاه لوفرير دونك نحلو باللوفرير. لوفرير ما تفسخش هذا دونك لوفرير تخليه الفيشي كيف ما هو اما ترجع البوينتور من الاول. معناه البوينتور نجم يكون مثلا موجود لهنا في البوزيسيون دونك نيميرو 2. علاش؟ على خاطر في الفيشي على فكره نبداو نحسبو من الزيرو. هذا البلوك 0 هذا البلوك 1 هذا البلوك 2 هذا البلوك 3 اكسترا. دونك في الفيشي تيبي نحسبو اول بلوك هو البلوك نيميرو 0 معناها لو تروازيام بلوك النيميرو نتاعو 2. دونك ينجم يكون البوينتور موجود لهنا. شنو اللي تعمل دونك لوفرير؟ تعاود ترجع البوينتور من الاول. اوكي باه هذا اذا كان الفيشي اكزيست. اذا كان الفيشي n'existe pas. Donc, شنو اللي تعمل donc recréer. recréer إذا كان الفيشي n'existe pas. donc شنو اللي تعمل؟ elle va créer un fichier vide. elle va créer un fichier vide. donc recréer وقت الفيشي n'existe pas تعمل لي فيشي كيف ما هكا فارغ. اوكي تعمل له الكرياسيون نتاعو. اذا كان بيان سور مع الكرياسيون تعمل لوفيرتور هذا تفاهمنا فيها دونك ليتاب الثانيه دونك في لي دو كا دونك تعمل لوفيرتور. اذا كان نستعمل لوفرير افيك ان فيشي كي نيكزيست با دونك هذايا ما تمشيش. لوفرير عمرها ما تمشي مع فيشي كي نيكزيست با لازم يكون موجود على خاطر لوفرير تحل وتحط البوينتور من الاول. fichier n'existe pas باش تعمل donc هنا l'ouvrir donc elle va afficher un message d'erreur. اوكي مالك يبدا الفيشيي n'existe pas ما نجم نستعمل معاه كان لا procédure recréer.
اذا كان الفيشي exist استعملت معاه الريكريي يتفسخ كومبليتمون ويتعوض بفيشي جديد ويتحل، استعملت معاه لوفرير دونك من غير ما تبدل الكونتوني نتاعو تحط البوينتور من الاول. اوكي، هذا هي الفرق ما بين الريكريي واللوفرير. دونك الريكريي يبدل الكونتوني يفسخه كومبليتمون يولي فيشي فارغ ويحل. لوفرير تحط البوينتور من الاول، هذا اذا كان فيشي اكزيست. فيشي نيكزيست با لوفرير ما تخدمش وتطلع ميساج ديرور. الريكريي تعمل لي كرياسيون نتاع الفيشي هذاك. اوكي، اذا كانوا نيكزيست با تعمل لي كرياسيون تاع فيشي جديد وتعمل له لوفيرتور. هذاك علاش في البروسيدور كرياسيون، وهنا ننصحكم دونك في الديفيزيون مودولير ديما الكرياسيون دو فيشي تعملوا لها بروسيدور وحدها، ما تعملوهاش في البروغرام برينسيبال. هي ماهيش غلطه كي تعمل بروغرام برينسيبال، اما سي بلو اورغانيزي تعمل بروسيدور كرياسيون دونك وحدها. بروسيدور كرياسيون ديما باش يكون فيها لاسوسيي والريكريي على خاطر الفيشي نيكزيست با، دونك نعملوا له لاسوسياسيون دونك كيف ما شفنا بكري باش نعمل اللين ما بين نون فيزيك ونون لوجيك ونعملوا الكرياسيون. اوكي، ومن بعد ديما نحل الفيشي في لي بروسيدور الاخرين الكل، ديما نحل الفيشي تيبي باللوفرير. هنا ديما نحكي على الفيشي تيبي، ديما نحل الفيشي تيبي باللوفرير صوف في لي زالغوريثم دو تري كيما تنجيو من بعد في لي زالغوريثم دو تري نشوفوا اللي الفيشي كي نعملوا له تري نحلوه في المره الثانيه بالريكوريي. هذا تنجيوه ان شاء الله في لي زالغوريثم دو تري. اوكي، donc l'opération الثالثه سي l'opération d'écriture dans un fichier. نحب نعمر فيشي ونحط فيه دي دوني، مثلا فيشي دونتي ونحب نحط فيه 1 5 3 و 2. انا البوينتور موجود لهنا من الاول، نحب نحط في الكاز هذيا دونك في البلوك هذا نحب نحط لا فالور 1. شنو اللي نعمل؟ دونك يلزمني اون فاريابل دونك x ولا y ولا اي نوع واحد اخر دو تيب دو ميم تيب كو الفيشي نتاعي، نحط فيها فالور والا نقراها، والفالور هذيك نحطها في الفيشي. كيفاش نحط فالور في فيشي؟ بالاوبيراسيون هذيا لا بروسيدور اكرير نحط نو لوجيك نتاع الفيشي والفاريابل اللي قلت لكم دونك حطيت فيها فالور سواء بالافيكتاسيون سواء بالليكتور. في الباسكال كيفاش؟ دونك رايت نو لوجيك فاريابل. باش ناخذ ليكزامبل باش نفهموا القصه. دونك x reçoit 6 écrire fx. هذه شنو اللي تعمل؟ وين موجود البلوك مثلا، وين موجود البوينتور في البلوك الموجود فيه البوينتور x reçoit 6 معناها لا فاريابل x نحط فيها 6. الفالور هذيا تمشي وين موجود البوينتور دونك البلوك كورون اللي موجود فيه البوينتور وتحط لا فالور 6 غادي. اوكي، هذا كيفاش نعمرو ان فيشيي تيبي سواء بالافيكتاسيون دونك نعمل x رسوا 6 ومن بعد نعمل اكرير fx معناها الكونتوني نتاع الاكس باش نحطو في الاف. دونك هذا كيفاش نفهمها القصه، خاطر برشا ناس ما تفرقش ما بين ليكرير واللير في الفيشيي. ليكرير هي نحطو فالور موجوده في فاريابل نحطها في الفيشيي، معناها x فيها 6 الفالور اللي في الاكس نحطها في الفيشيي كما شفنا تو. هذه لوبيراسيون نتاع ليكرير. لوبيراسيون نتاع لير هي لوبيراسيون العكسيه، حاجه موجوده في الفيشيي باش نحطها في فاريابل نجيوها بعد. اوكي، دونك هذه البوسيبيليتي الاولى نتاع ليكريتور. والا نجم نعمل نقرا دونك اون فالور دون اكس معناها نكتب اكس ايكال دوني هذايا في الاناليز، والا لير اكس في الالغوريثميك وبعدها نكتب اكرير اف اكس معناها الفالور اللي يعطيها لي اليوتيليزاتور دونك في الاكس نحطها في الفيشيي اف. وين باش نحطها بالضبط؟ وين موجود البوينتور. اوكي، دونك لازمني ديما نثبت البوينتور وين موجود قبل ما نحط الفالور اللي نحب عليها.
كيفاش دونك نبوزيسيوني دونك البوينتر. اذا كان نحب نحطه من الاول دونك بالاوفرير، اذا كان نحب نحطه في بلاصه معينه تنجيو بعد لي فونكسيون والبروسيدور بريديفيني تنشوفوها شنو لوبيراسيون اللي تعمل الحكايه هذه. دونك لا بروسيدور اللي تحط لي البوينتر في بلاصه معينه في الفيشي. اوكي دونك هذه لوبيراسيون ديكريتور. نتعداو دونك l'opération de lecture. L'opération de lecture donc lecture à partir d'un fichier هي l'opération العكسية متاع l'écriture. donc lecture donc هي باش نقرا من الفيشير ونحط في variable. عندي donc fichier فيه par exemple des entiers 2 5 3 6. عندي une variable donc y. اوكي عندي البوينتر موجود لهنا. donc كي نعمل l'opération donc lire f y avec ال f هو النوع لوجيك نتاع الفيشي نتاعي. lire f y وين موجود البوينتر الفالور اللي موجوده دونك في البلوك اللي محطوط فيه البوينتر تمشي للإيكغيك. اوكي هذه لير اف إيكغيك الفالور الموجودة وين محطوط البوينتر معناه في البوزيسيون كورونت دو بوينتر في البلوك هذاك دونك تمشي للإيكغيك. هذا ايش معناها لير اف إيكغيك. اوكي ديما دونك لير والإيكرير نو لوجيك واسم الفاريابل في الباسكال دونك نقولوا لها ريد اف إيكغيك. اللي بعدها دونك لوبيراسيون دو فيرميتور دونك عكس لوبيراسيون دوفيرتور. دونك فيشي باش نخدمو فيه دونك يلزم نحلوه وبعد ما نكملو بيه يلزم نسكروه. اوكي ردوا بالنا ننساوها الفيرميتور. الفيرميتور هذيا نجمو نحطوها في زوج بلايص سواء في كل بروسيدور ولا فونكسيون نخدمو بها دونك نسكرو الفيشي قبل ما نسكرو نعملو الفان نتاع البروسيدور ولا الفونكسيون soit نحطها في البروغرام برينسيبال اون فوا بور توت. انا جو بريفير لا بروميير ميثود. فما شكون يخدم بلا دوزيام ميثود وزوج صحاح. المهم في الاخر بالكل يلزمنا نسكروه الفيشي كو سوا في البروغرام برينسيبال والا في كل موديول يلزمنا نسكرو الفيشي باش تصير ليكزيكسيون بطريقه صحيحه. اوكي باش نجيو توا لدوتر فونكسيون اي بروسيدور بريديفيني على لي فيشي. هذوما دي فونكسيون دي بروسيدور اللي نستعملوهم برشا زادا مع لي فيشيي تيبي. اوكي ثم فيهم اللي نستعملوهم زادا مع الفيشي تكست. نحكي عليهم كيف نحكيو على الفيشي تكست في الفيديو الجاي ان شاء الله. اوكي اول وحده دونك الفان فيشيي. فان فيشيي نعطيوها نون لوجيك ان ال معناها بور دير نون لوجيك. في الباسكال نكتبوها and of file of f and l. donc permet de tester اذا كان البوينتر est arrivé à la fin du fichier ولا non. معناها اسكو وصلنا لاخر دونك الفيشي والا لا. اوكي هذه الفونكسيون فا فيشي تقول لي اسكو وصلنا للاخر نتاع الفيشي والا لا. دونك سي اون فونكسيون باش ترجع لي بوليان دونك فري والا فو. الحاجة الثانية دونك البروسيدور الثانية دونك اللي هي الافاسي في الباسكال نقولوا لها ايريز. هذيا تفسخ الفيشي كومبليتمون مش تفسخ الكونتوني نتاعو اما تنحي جملة من الديسك دور. اوكي دونك كي ندخلوا للشمان نتاع الفيشي دونك باغ اكزومبل كيما بكري سي دو بوان quatrième SI donc note élève point date ما عادش نلقاوها note élève نلقاو في فيشي مفسخ نلقاو دوسيي donc 4 SI نلقاوه فارغ. اوكي دونك تفسخ كومبليتمون الدوسيي من الفيشي من بلاصتو. شنو هو دونك الاستعمالات نتاعها هذه تنجيوها بار لا سويت. رينومي دونك نون لوجيك نون فيزيك. هذه رينومي هذه الحاجه الثانيه اللي نستعملوا فيها للبروسيدور الثانيه اللي نستعملوا فيها ابار لاسوسيي اللي نستعملوا فيها نون لوجيك ونون فيزيك. سينو البقيه الكل نستعملوا فيهم كان نون لوجيك هكاهو
دونك نعطيوها النون لوجيك باغ اكزومبل اف النوفو نون فيزيك مثلا انا في بلاصه نوت اليف بوان دات مثلا نحب نبدلها لهنا دونك نحب نبدلها مثلا ماي اليف بوان دات نحب نبدلها لهنا ونفس الشمع سي دو بوان 4 اس اي دونك نعطيها النون جديد سي دو بوان 4 اس اي ماي اليف بوان دات اوكي بيان سور هذايا نحطها كيف ما هكا دونك نعطيها اسم هنا في الباسكال وهنا في الالغوريثم الاناليز اونتر دو غيمي دونك نعطيها لو نوفو نون فيزيك ونعطيها لو نون لوجيك اللي هو الاف دونك هذايا شنو اللي تعمل تبدل لي تمشي للفيشي في الدوسي 4 اس اي تبدلو اسمه الاسم نتاعو الفيزيك نون لوجيك يقعد ديما اف اما هذايا رينيم تبدل لي لو نون فيزيك اوكي دونك هذايا سي اون بروسيدور هنا مهم باش نعرفو اسكو فونكسيون والا بروسيدور خاطر ساعات يسهلنا في ليزيكزارسيس شنو هما لي فونكسيون وشنو هما لي بروسيدور parmi اللي نستعملوهم مع الفيشي تي بي ولا مع الفيشي تكست اللي بعدها دونك لا بروسيدور اللي بعدها دونك سي لا بروسيدور ترونكي في الباسكال نقولوا لها ترونكي نستعملوها مع النون لوجيك كما قلنا دونك هذيا تفسخ لي اللي جاي بعد البوزيسيون كورونت دو بوينتور اوكي الحاجه اللي جايه بعد البوزيسيون كورونت دو بوينتور تفسخها كومبليتمون اوكي باش ناخذ دونك ان اكزومبل للحكايه هذه سوبوزون دونك عندي ان فيشيي كيف ما هكا دونك فيشيي دونك فيه 3 8 2 6 و 1 والبوينتور دونك موجود لهنا دونك لوبيراسيون كي نعمل دونك ترونكي اف وعلى فكره ترونكي ما تمشي كان مع الفيشي تي بي تنجيو بعد كي نشوفو الفيشي تكست نقول لكم دونك شنو هما لي 4 اللي ما يمشيوش دونك لي 4 فونكسيون ولا بروسيدور بريديفيني اللي ما يمشيوش مع الفيشي تكست يمشيو كان مع التي بي هكا هاو منهم دونك لا بروسيدور ترونكي دونك ترونكي شنو اللي تعمل ابارتير من البوزيسيون كورون دو بوينتور دونك هذوما لي بلوك هذوما الكل تفسخهم دونك شنو يقعد في الفيشي يقعد كان دو بلوك اللي هما 3 و 8 دونك من البوينتور واحنا ماشيين لاخر الفيشي قرب نحيهم جست يقعدوا كان لي بلوك اللي قبل البوينتور هذايا الترونكي شنو هو دونك اللي بعدها دونك البوينتي دونك تحط لي البوينتور في بوزيسيون معينه دونك اوكي تحط لي البوينتور في بوزيسيون معينه باغ اكزومبل دونك نحب نحط على بوزيسيون 3 دونك تهز البوينتور تحطو على بوزيسيون 3 ردوا بالنا مليح كي نقول بوزيسيون 3 معناها سي لو 4 بلوك اوكي قلنا بكري اللي دونك الحساب يبدا من الزيرو اوكي معناها كيف ما هكا دونك كان عندي ان فيشيي دونك تي بي دونك كيف ما هكا دونك هذايا البلوك الاول سي 1 هذايا 2 هذايا 3 وهذايا 0 هذا 1 هذا 2 هذا 3 فيها 4 بلوك اما الحساب يبدا من الزيرو اوكي كي نعمل دونك هنا بوينتي اف 2 معناها تحط لي البوينتور لهنا دونك في البلوك نيميرو 2 اللي هو لو ترواسيام بلوك اوكي نحب نحط دونك البوينتور في اول فيشي دونك نعمل بوينتي اف 0 اوكي به اللي بعدها دونك بوزيسيون فيشي سي اون فونكسيون تعطيني وين موجود البوينتور اوكي نحب نعرف البوينتور وين موجود وين قاعد يحوس توا بالضبط دونك هذه البوزيسيون فيشي والا فايل بوز في الباسكال دونك تعطيني البوينتور وين موجود معناها هنا مثلا البوينتور موجود على بوزيسيون 2 دونك في الكا هذايا كي نعمل بوزيسيون فيشي
دونك هذايا ترجع لي 2 في الكا هذي. اوكي دونك هذايا ترجع لي اونتي علاش سي اون فونكسيون. اذا كان في البريمير بلوك دونك باش ترجع لي 0. اخر وحده دونك تاي فيشيي دونك تعطيني قداش الفيشيي فيه من بلوك. في الكا هذي دونك قداش من بلوك دونك فيه 4 بلوك. اوكي دونك هو البوزيسيون تاع الديرنيي بلوك النيميرو تاع الديرنيي بلوك بلس 1 علاش على خاطر نبداو نحسبو من الزيرو. دونك 0 1 2 3 دونك هنا سو سون 4 دونك بلوك في الفيشيي. مال الفايل سايز في الكام تاعي انا دونك هنا تعطيني دونك 4. اوكي النمبر دو بلوك اللي موجودين في الفيشيي هذا يتسمى تاي فيشيي. اوكي ان شاء الله تكون دونك الحكايه تاع الفيشيي تيبي واضحه. دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي باش نحكي لكم دونك على الفيشيي تكست. باش نبداو بابليكاسيون صغيره على الفيشيي تيبي على لي فونكسيون بريديفيني وبروسيدور بريديفيني اللي شفناهم دونك في الفيديو هذي. وبعد نكملو نحكيو دونك على الاستعمالات نتاع الفيشيي تكست. اوكي دونك حتى نتلاقاو في الفيديو الجاي. نقول لكم توا دونك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.